نور محمد. قلت لها يمه، قالت ها، بس هو الحكي بيناتنا. لا، بيناتنا ما يطلع. قلت لها يمه، انا بعد راح اقعد برا بالطاوله. قالت ليش؟ قلت لها لين يمه البيت ما بي راحة، اريد مدرسي، اريد لي شغله، اريد لي شيء انا ارتاح فيه. بيت ما بيروح لان يريد مدرسه. هاي المدرسة هسه خوش؟ هاي المدرسة اسستها كان. هاي المدرسة مرتاح فيها احسن ما كنت. يعني اول ما تجي الفرصة تلقى اكل يمك، اول ما تجي تلقى الدرس يمك، اول ما تجي تلقى الماء يمك، اول ما تجي يعني تلقى العسل يمك، تلقى يعني الشغلات اللي يعجبك وما يعجبك تلقاها. ها؟ اي يسمعون. سمع. كمل حبيبي كمل. استاذ يعني هسه انا ها ذاك اليوم مدري البارحة ما اعرف يعني ها طبقت ويا ست نور، طبقت ويا ست نور، طبقت المسكة البيضاء، المسكة العصا البيضاء، شلون يعني تكبيها، شلون وتحطين التكاكي، شلون هاي يعني. يشرح العصا.